المعلم السوري وقت يتاخر عليك بالمعاش يوم السبت. يا شباب انا رايح اجيب الحساب مشان احاسبكم. ها خلص روح، الله يوفقك، بس لا تطول علينا. ها يا يوسف 10 دقايق مسافة الطريق، بجيب المصاري وبرجع لهون. ها خليكم. الله يساعدنا على المعلم هيك. يا الله وين هذا المعلم؟ صارت الساعة 3 ولهلا ما اجى. اليوم نايم لك بالورشة، ماني متحرك الا اخذ الراتب. ها السلام عليكم. العمى عايفين الورشة ورايحين، عاد ما في حدا. لا انا هون. العمى لهلا انت عم تستناني؟ صار الساعة 5. والله اذا بتصير الساعة 10 كنت بدي استناك، ما بطلع من هون الا تحاسبني. حاسبني. ما شلون بدي افهمك يا انت خيوم الاخير ما حيسبوني. حيسبوك وانا لهلا عم استناك هون. ما شلون نخلص من لسانه؟ طلع اقول لك انا بدي احاسبك اليوم خلص. لك هلا انت عيوني، لك المعلم السوري ذهب. طلع اقول لك هاي نص معاشك والباقي الاسبوع الجاي. لك هاتون، وانت زلمة مالك عيوني وانا زلمة بطلت وحرمت اشتغل عند سوري. توتو لا تبطل، والله اكمل لك اياهم الاسبوع الجاي، وخو هي 100 خرجيه كمان مو؟ والله.